داخل فيه البوليستير وداخل فيه مواد صناعيه، لا، كان كيتخاد من جلد الماعز، من الجهة اللي كتكون شوية حرشه، وكنصنعوه منها، اولا كيتخاد من ثوب الخيش. ثوب الخيش يعني كنتكلموا على مرحلة الاستعمار وما بعد الاستعمار. كنا كنعرفوا بانه كانت الخنشه اللي كيتباع فيها السكر مصنوعة من مادة الخيش، اللي هي اصلا واحد الخيوط صوفية اللي كتنسج بواحد الطريقة وكتكون شوية خشينه شويه، ماشي كيس كيطير الجلده. خشينه شويه. كنحس بك سكينة درتي واحد time travel من شحال هادي لدابا، جيتي من شحال هادي لدابا وتتعاودي لينا شنو كان، حيت قلبت على كيفاش كان الكيس المغربي. عطاوني خديت في الانترنت صور تقريبية، ولكن الخيش والماعز حتى جوجل ما عطاهاش. ولكن l'essentiel هو انه ما كانش كيكون خشين بزاف. دابا المشكل اللي كيديروه الناس هو ان بالنسبة لهم داك الحكان ديال الجلدة الكيس اللي كيكون ب l'agressivité مدابز مع الجلدة ديالو، هذاك هو النقا. لا، هذا هو اكبر غلط كنرتكبوه في حق الجلدة ديال ذاتنا وفي الجسم ديالنا.